بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات التحيات لله التحيات لله والصلوات التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى السلام علينا وعلى عباد الله السلام علينا وعلى عباد الله صالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا عبده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صدق الله العظيم.